بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة سيدنا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. هنبتدي إن شاء الله النهاردة نشرح الجزء الثالث من جسم الموتور وتكفيله وشغله كاملا. احنا طبعا في الجزء الثاني كنا شرحنا ازاي نركب الرمان بلي، وازاي نزمبر المبينة لو في عندي نقص اقل من الملي، ازاي نظبط الشغل ده. فده اللي احنا بدأنا بيه كان في الجزء الثاني. النهاردة ان شاء الله بأمر المولى وبركة سيدنا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام هنبتدي نشرح الجزء الثالث من تكفيل الموتور. طبعا احنا كنا وقفنا لان كان في مشكلة في الموتور، في قطع في السلك اللي هو الجزئية دي. طبعا احنا كان ساعتها وقفنا عشان خاطر نلحم الجزئية دي، فاحنا لحمناها زي ما انتوا شايفين كده. فطبعا كانت طريقة اللحام اول حاجة نعزل من السلك المورنش عشان يقدر سلك اللحام يقبل معايا اللحام. ده بالنسبة لمرحلة اللحام. احنا طبعا هنا هو عرينا السلك من الورنيش بتاعه اللي هو يبي المصنع عشان خاطر نقدر نلحم او الجزير او سلك اللحام يقبل معايا اللحام على سلك النحاس. ده بالنسبة اللي احنا عملناه عشان بس تبقوا ايه فاهمين احنا ماشيين ازاي. هنبتدي نجرب بالسيريا قداميكم حاليا، ونجرب ونشوف اداء الموتور ايه وازاي الوضع بتاعه. ده طبعا طبلوم السيريا زي ما احنا قبل كده اتكلمنا، لان ده طبلوم السيريا. فادي فيشة السيريا بتاعتنا، وادي كابل السيريا معانا، وهنبتدي نجرب الموتور لو في معانا مشاكل بعد اللحام ولا. فهنبتدي نقول بسم الله. هناخد طرف من الموتور والطرف التاني من السيريا اهو. هنلاحظ دي اضاءة الموتور عشان نفرق ما بين اضاءة الموتور واضاءة السيريا. هنضطر نرمي السلك مباشر الطرفين بتاعة السيريا كده. لو نلاحظ اضاءة السيريا عندي عالية، ولو جبناها على سلك الطرف التاني من الموتور هتلقاها ضعيفة شوية. ده بالنسبة لقياس الملف. هنيجي برضو عايزين نشوف لو في عندنا مشكلة في الملف ولا لا. هنضطر نوصل الطرفين تاني على السيريا زي كده برضو، وهنجيب اي مفك، وهنلاقي فيه معانا ذبذبة زي ما انتوا كده شايفين المفك كده ماسك معايا على المغنطة بتاعة الموتور. تمام. ده بالنسبة للموتور والشغل بتاعه معايا ازاي. نيجي في معلومة تانية برضو. اهم حاجة بعد ما نلحم السلك او حصلت مشكلة معانا في السلك او قطع السلك، فلازم نطمن ان السلك معايا او اللحام اللي احنا عملناه في داخل الموتور ما يكونش لمس معايا الموتور او لمس اي جسم معدن في الموتور. لان لو السلك معايا جوه لمس في جسم الموتور اصبح كده في عندي كهرباء خارجية خارج الموتور. بمعنى لو جيت شغلت الموتور او شغلت الغسالة بيبقى عندي في كهرباء، مجرد ما نلمس الجسم بتاع الغسالة او جسم الموتور هتكهرب، سواء انا او صاحب الحاجة. الكلام ده اهم حاجة تطمن عليه. اذا كان عندك موتور تكييف، موتور غسالة، موتور او مروحة او طرمبة المية، اي شيء ان كان متحرك كحركة او يدين حركة موتور، فلازم انا اجرب الملفات واطمن عليها اولا. فاحنا كده ادي معانا طرف، وهنبتدي نمشي السلك معانا على جسم الموتور. مفيش معانا ولا اي تشريز ولا اي انارة من اللمبة، فكده ده دليل كافي لان جسم الموتور مفيهوش اي مشكلة معانا. هنيجي ناخد الطرف التاني من الموتور وهنجرب برضو ونشوف. ادي بص كده معايا، لاحظ مفيش اي تشريز، اي مشكلة بالنسبة للموتور. هنيجي برضو معلومة تاني عشان برضو ايه الكل عارفها. ده الطبلون بتاع السيريا. ان شاء الله باذن الله في الفيديو اللي بعد ده يعني في فيديو غير ده بس بعديه مباشرة هنضطر نبتدي ان شاء الله نشرح على حسب طلب المشاهدين والمشتركين. طلبوا مننا طريقة توصيلة طبلوم السيريا او لمبة السيريا، فهنشرحها واحدة واحدة ان شاء الله في فيديو جديد.
وتابعونا وخليكم معنا. في معلومة عايزين نفهمها برضو بالنسبة للموتور. أنا المفروض طول ما هنا أهو عملت اللحام ده، يعتبر كده الموتور عندي كده بالنسبة لي يعني جسمه مع الرأي، يعني مفيش حاجة عازلة السلك ده. احنا بالنسبة لنا في الكهرباء العادية لما بنيجي نمسك سلك نحاول ان نشيل او نعمل او نلحم، بنضطر نديله حاجة اسمها شريط لحام. ده بالنسبة لسلك الكهرباء او الكهرباء العادية او كهرباء المنزل. فده انا عشان خاطر اديله شريط لحام من رابع المستحيلات او صعب، فبنضطر نعمل له عزل بحاجة اسمها ورنيش، او ورنيش كهربائي او ورنيش هوائي. تمام. وفي حاجة تانية برضو، بس هو الورنيش الهوائي او الورنيش الكهربائي بياخد معايا وقت. يعني بالنسبة للشتاء ممكن الورنيش ياخد معايا من مدة يوم ليومين او 3 ايام، يعني على حسب سماكة او السمك اللي انت هتحطه من الورنيش. ده بالنسبة للورنيش الهوائي او الكهربائي. في الصيف بياخد معايا يوم او يوم ونص بالكتير، برضه على حسب كثافة الورنيش اللي انت حاطه. في حاجة تانية بتبقى معايا اسرع من الورنيش الهوائي او الورنيش الكهربائي، فهي بيطلق عليها اسم بلوستر وليها اسم تاني، بس انا مش مدرك الاسم التاني. بس هو الاسم المشاع عنها مادة اسمها بلوستر. احنا بالنسبة لنا اللي هو موجود عندي في الجزاز ده اللي هو الورنيش الهوائي. طبعا بتبقى جزازته او العبوة بتاعته غير دي خالص. انا طبعا حاططها في جزازة عادي على اساس ان احافظ عليها فقط لا غير. فطبعا دي زي ما قلت لكم بتاخد معايا وقت كتير في موضوع التنشيف او النشفان منه، فهضطر ان اعطل الموتور تاني لو حطينا منيها. المادة التانية اللي احنا اتكلمنا عليها اللي هي البلوستر، بتتكون من اتنين، من حاجة اسمها بلوستر والمثبت بتاعه. ده البلوستر وده المثبت. تمام. ده كتيره يعني ممكن حركة من دقيقتين، مجرد ما انت حطيته لمدة 5 دقايق بالكتير ويكون نشف واتحطب او تصلب تماما، وفي الحالة دي ممكن تقفل الموتور نهائيا من الشغل بتاعه. ده بالنسبة للمادة اللي احنا بنحطها كورنيش او كعزل. يعني هنيجي برضو عشان نشوف مع بعضينا ونمشي واحدة واحدة. يعني مثلا هنيجي كده بلمبة السيريا. وعلى فكرة يعني أنا أحب برضو أفضل يعني أشتغل بالنسبة للموتور أو للمروحة أو للطرمبة أو لأي شيء شغل ملفات، بحب أشتغل دايما بلمبة السيريا أو طبلوم السيريا. ليه؟ لأن أنا عندي السيريا بتديني واحدة من الاتنين، إذا كانت اشتغلت يبقى عندي الملف شغال، أو إذا كانت الإضاءة عالية ففي مشكلة، أو ادتني ضعيفة فهو ده أداؤه الصح، أو ما تشتغلش خالص ففي مشكلة داخل الموتور أو داخل الملف. ده بالنسبة للمبة السيريا. انما بالنسبة للافوميتر ممكن يقيس معايا ملفات السلك او الاوم السلك او الدخول او التيار بتاعي اللي طالع او الداخل للموتور. فانا ما بستفادش من افوميتر زيه زي لمبة السيريا اكتر لقياس الملفات وشغل اي مشكلة عندي في الملف او الموتور. قبل ما نحط الورنيش او مادة البلاستر للموتور، فعايز اوريكم برضو حاجة عشان برضو نفهمها ونتأكد، لان الجسم اللي معايا ده اتعزل او ما اتعزلش. فاحنا كده زي ما احنا متفقين، لان السيريا معايا بتشتغل او كده بتشتغل. فاحنا هنا مكان ده مكان اللحام، لو تلاحظوا هو كده عندي اللمبة نورت، هنا نورت، فده مكان اللحام. فاحنا حاليا هنحط عليه مادة البلوستر او هنحط عليه الورنيش الهوائي او الكهربائي عشان نقدر نشتغل بيه. ده بالنسبة للموتور. هنبتدي نعمل مع بعض البلوستر ونشوف الشغل اللي ماشي معانا ازاي ونبدأ. هنجيب جسم الموتور كده ونبتدي نجيب اي علبة فاضية من عندنا ونبتدي ناخد شوية من مادة البلوستر
ادي زي ما احنا شايفين كده، دي مادة البلوستر. طبعا احنا نسبة اللحام معانا نسبة بسيطة، مش هنكتر منه لان مش محتاجين منه كتير. ده البلوستر اللي احنا هنشتغل بيه، ودي مادة المثبت بتاعته. هنحط حاجة بسيطة. ده بالنسبة لمادة المثبت اللي هي تخص البلوستر. وبأي مفك عندنا او اي شغل عندنا هنضطر نقلب الاتنين، هنخلط المادتين على بعض ونبتدي نشتغل بيهم. مجرد يبتدي يتقل معانا السمك بتاعه، هنبتدي نحطه على مكان سلك اللحام اللي احنا لحمنا بيه، عشان بس ايه نبقى فاهمين الدنيا ماشية ازاي. لو تلاحظوا معايا اللون اتغير، فكده بدأ التفاعل ما بين المادتين، ما بين مادة البلوستر وما بين المصلب بتاعها. فكده هو جاهز لان احنا ننزله على طول على الجزء اللي احنا عايزينه. فبرضو عشان نبقى برضو على بينة، فلازم مش عايزين البلوستر معانا يخش على مناطق في الملف مش محتاجينها، عشان ما يدخلناش في شغل نصنفر او ننظف مرة تاني. نبتدي نمشي واحدة واحدة كده اهو. ادي كده، خليكم متابعين معانا كده اهو. ادي كده اللحام التاني. معلش هنستنى 5 بس. كل ما تقلب اكتر، كل ما نسبة تصليب بتبقى اكتر معانا، وبتبقى اشد بالنسبة للشغل بتاعنا. معلش هنحط سنة مصلب تاني عشان بس ايه نحاول ننجز في الفيديو. خليكم باصين كده وشايفين معانا اهو. ركزوا ان الشكل معايا بيبتدي يتغير من المصلب اللي هي مادة البلوستر اللي احنا بنشتغل بيها عشان نحطها على السلك نفسه او نعزل بيها الملف بتاعنا. استنى عليه 5 كده بس لحد ايه ما يشمع، عشان نقدر نظبط الشغل بتاعنا. معلش احتمال لان الفيديو هيكون معانا طويل حبتين، فتحملونا برضو عشان نقدر نوصل معلومة كاملة ليكم. نظرا لان الجو طبعا شتا زي ما انتم فاهمين، وطبعا الشيء عندنا ايه بياخد وقت لحد ما نبتدي يشمع ونشتغل عليه. ان شاء الله برضو فيديو تاني باذن المولى هنبتدي اوريكم ازاي نركب الرمان البلي بطريقة صحيحة، من غير ما نبهدل الرمان او هنبهدل الاكس او المبينة اللي احنا هنشتغل عليها الرمان بلي. ده برضو فيديو تاني هنشرح ازاي طريقة الرمان بلي وازاي هنركبه من غير ما نعمل فيه اي مشاكل او اصابات بالنسبة للرمان بلي. لان في بعض حرفيين بيركبوا الرمان بلي، الرمانة ما بتاخدش حركة شهرين كتيرة وبتيجي تبوظ تاني.
طبعا بتبوظ تاني بسبب عدم التركيب صح، او ما بنزلش الرمانة صح، او بنشتغل عليها تخبيط بالشاكوش لحد ما اصلا الطوق بتاع الرمان نفسه بيحصل فيه رفة او بيحصل فيه ذبذبة غير مطلوبة. فده كل ده احنا هنحاول نتفاداه بطريقة تركيب الرمان بلي الصح بتاعها. تمام. فان شاء الله برضو على فيديو قادم باذن المولى هنبتدي نشرح تركيب الرمان بلي ازاي وشغله معانا ازاي هيبقى، وهنظبط الدنيا مع بعضينا واحدة واحدة. ونظرا برضو باسم القناة، لأن احنا مسمين القناة عندنا تعليم عام، فبرضو هندي بعض معلومات وبعض حياة تخص بعض مجالات أخرى، مثل السباكة، مثل الموتور بتاع الرفع، مثل الدش. يعني كل ده إن شاء الله بإذن المولى عندنا معلومات صحيحة وخاصة بيه، هنبتدي نشرحها على كذا فيديو، على كذا مجال من ضمن المجالات. بس أتمنى منكم أني طول البال معانا والمشاهدة والتفعيل وذكر النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، لأني ذكر النبي أبرك من كل شيء وبركة من ربنا منزلها لنا، ودايما سمونا ذكر النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. احنا حاليا حطينا زي ما انتوا شفتوا كده مادة البلوستر على جسم الموتور، على جسم الملفات، معلش أنا آسف، على جسم الملفات، بحيث لأني أعزل السلك اللي احنا لحمناه. وأنا مضطرين لأن احنا هنضطر نستنى لحد بس ما الورنيش أو البندة البلوستر تبتدي تنشف وتبتدي تشتغل تمام وتعزل معايا السلك، وهنبتدي بعد كده نرجع لكم تاني. فمعلش سامحونا الفيديو طول معانا، فإن شاء الله انتظرونا في الفيديو الأخير لتكفير الموتور نهائيا. وأنا متأسف لطول الشرح وطول الفيديوهات اللي هي خاصة بموتور الغسالة، أنا متأسف جدا، بس في بعض شغل بيتطلب منينا طول الوقت عشان نقدر نشرح ليكم ونوصل لكم أقل تفصيل للموتور أو للملفات شغلها ازاي. فمعلش سامحونا بطول الوقت واحنا متأسفين. فانتظرونا في الجزء الأخير بالنسبة للموتور، وازاي نقفله، وازاي ننزل بالرمانة، وازاي هنقفل الموتور ونشغله مع بعض. فانتظرونا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.